صباح الخير لكل المشاهدين. من هيدا هيك اذا بدكم شوي البداية الروحية اللي بلشناها، لما دائما نحط عليها اكيد رياضة كمان جسدية، قديش هال combination بتكون حلوة، قديش هال combination بهذا الاسبوع بتكون عم بتفيدنا كلنا. ولا مرة انا، ولا مرة من اول ما بلشت اطلع على الهوا فصلت العامل الروحي عن العامل الجسدي بالرياضة. كمان نفس الشيء، كل شيء ممكن يقويكم الى جانب الرياضة، الصلاة، الاكل الصحيح، انه نعيش lifestyle بطريقة كثير مزبوطه. بحيلا دين انتم بتنتموا له، اكيد ممارسة الشعائر الدينية كمان بتقوي النفس. لما هيدا كله نكون عم نجمعه سوا رح نكون بركي ناس مش مثاليين، بركي ما حدا مثالي، الانسان منه مثالي، ولكن نحن بقول لكم بنكون قريبين على المثالية، قريبين على الكمال. اليوم شايفين معي مثل العادة ناتالي وميريل، هدول ال angels تبعولي. رح نشوف بس صورتين اليوم بيحكوا عن شو نحن بدنا نشتغل. اول صوره لما تكون حاضره بتحكي عن شيء بنقول له intensities، بنبلش من تحت كيف very light، light، moderate، hard و maximum بالاخر. هدول كل ال zones اللي عم بحكي عنهم مع examples. انتم اذا فيكم تسجلوا الحلقة بعدين ترجعوا لهيدا ال chart، فيكم تعرفوا كل intensity عم تشتغلوا عليها باي phase بتكونوا، اذا كنتوا بال weight loss، اذا كنتوا ب improving your fitness، او اذا كنتوا ب maximizing your performance. كل وحده بتحكي عن حالها مجرد ما انكم تقروها. رح نروح لتاني صوره، اكيد quote of the day، ability is limitless. انتم اذا بتعرفوا، اذا بدكم be more do more، انتم بس لو بتعرفوا شو عنا limits، وين فيكم تروحوا، قديش فيكم تقطعوا ال limits اللي انتم بدكم اياها. اليوم ما في شيء بتفكروا فيه بعقلكم بالرياضة ما بتكونوا تقدروا تعملوا. انا بدي اعطيكم مثل كثير صغير، شوفوا الناس الاولمبيين قديش بيحققوا نتائج ببركي باشياء جسدية بيعملوها. هيدا اكبر دليل على انه الجسم بيتروض، العقل بيتروض ليصير نقدر نعمل فيه قد ما فينا. Let's start, music on, we go, let's walk it, come on. شد المعدة دايما. Beautiful morning. لهون this side, step touch, 5 6 7, let's roll, come on, come on, come on. 2 sets of 8 and then we shift. 1 2 3 4 5 6 7 8. 1 2 3 4 5 6 7 and 8. Let's roll. Come on, come on. ال lower body تبعنا بيتفاعل مع ال upper body. شوفوا اجري كيف عم بطلع على اصابع الاجرين لما عم بشتغل. Come on, come on. Cardio kickboxing. Let's count 2 sets of 8. 1 2 3 4 5 6 7 8 more. 1 2 3 4 5 6 7. Back to back لهون مرة جديدة. 1 count of 8, 1 set of 8. 1 2 3 4 5 6 7. Back to back, let's go. Punches, throw some punches. 2 sets of 8. 1 2 3 4 5 6 7 8. 1 2 3 4 5 6 7. Back to the middle كمان 1 set of 8. عم برجع على النص، عم برجع احضر حالي لحركة جديدة. تذكروا نحن عملنا warm up، عملنا stretching قبل ما نبلش، و gradually عم نطلع بال intensity. 1 more set of 8. 1 2 3 4 5 6 7. Watch me now. رح امشي لقدام 4 steps، 4 high knees، رح ارجع hook 2 3 and 4. هدول بيعملوا 8 counts. Are you ready? Come on ladies, let's do it. 5 6 7 go. High 2 3 4 hook hook hook. Do it more. Come on, come on. Go back. 2 3. Come on, come on. Let's do it. Come in, come in. Come in, come in. Keep on moving. Let's go. Let's go. 4 more to go. Come on, come on. Come in, come in. 3 more. Come in, baby. Come on. Let's go. بعد عنا مرة واحدة. آخر مرة. Go back. Back to back لهون، jump it، good job. لكن 2 sets of jumping jacks. Are you ready? 5 6 7 let's go، come on. نعدي مشدودة. Let's count it. 1 2 3 4 5 6 7 8. 1 2 3 4 5 6 7. Back to back لهون. Watch me now. رح نعمل application ل kick هلا، رح نعملها على مهلنا. Are you ready؟ سوا صبايا. Let's step it, kick it, step it and down. 4 more, kick it, go down, touch war. عم بعملها على مهل كرمال كلكم تقدروا تعملوها معنا. Touch down, 2 more, go back, 1 more، معدة مشدودة and go back. Back to back لهون. Good job. رح اعمل switch لتاني اجر، عم نعملها على مهل لانه ما بدنا نعلي السرعة كرمال تتعلموها مظبوطة. 5 6 7 and 8. Now slowly، شوي شوي. رح اعمل step، رح اعمل kick، رح ارجع لورا. I'm gonna dig and touch. Step, kick, go down, touch. 3 more. Step, kick, go down, touch. 2 more. Kick, go down. 1 more. Touch it. Go down. Back to back لهون. Yes, come on. Now this side. رح نعمل شوية jabs. 5 6 7 8 go. Come on, come on. Come on, come on. 2 sets of 8. Let's count it. 1 2 3 4 5 6 7 8. 1 2 3 4 5 6 7. Back to back لهون شوي شوي. Back to back. Go, go, go. 1 2 3 4 5 6 7. معدة مشدودة. Back to back لهون. كمان رح نعمل jab on this side. 5 6 7. Let's roll baby, let's roll. 2 sets of 8. We count it. 1 2 3 4 5 6 7 8. 1 2 3 4 5 6 7. Back to the middle. Good job. Now slowly, watch me now. Touch your ankle, switch and punch. شوفوا الحركة من هون، شوفوا اجري من تحت كيف عم بيعملوا. ما عم بعمل هيك. I'm reaching لقدام. Touch it. I'm reaching, I'm throwing the punch وعم بعمل reach لقدام. Ready؟ نعملها 8 بعدين لقدام ولورا 8. 5 6 7 go. Touch it. Bang. 2 3 4 5 6 7. Let's walk it. Go back. Come on. 4 5 6 7. Back to back لهون. هلا شوي شوي. Touch، ما تنزلوا لتحت لتعملوا touch، خلي الاجر تطلع لعندكم. Now this side. 5 6 7 go. Touch it. 2 sets of 8. تاني مرة بمشي فيها. 4 5 6 7. Let's walk it. That's 3 4 5 6 7. Back to back لهون. الصبايا بكملوا. كان هيدا الشيء اللي عطيناكم اياه اليوم. انا رح شوفكم كثير قريبا. Until that time, you know what to do. Get fit, stay fit. Come on!